السلام عليكم. عاملين ايه يا اخوانا؟ اخباركم ايه؟ والله وحشتوني من امبارح للنهارده. وحشتوني. اخباركم ايه؟ على فكره، انتوا امبارح ما بيضتوش وشي قدام محمد كرمي، ما بيضتوش وشي خالص. وانا زعلان منكم، خالص. ليه كده؟ ها؟ ليه كده؟ وقال يا اخويا النهارده طالع لي واحد كده فلوطه، اسمه ايه؟ ايوه اسمه عرين الفهد. قال عمال يتريق عليا يا اخويا. الدور بقى عليه. انت بتعمل ايه يا هلا؟ هلا قوم يا ابني من هنا هلا. انا مش عايز اغضب عليك يا هلا. مش عايز اغضب عليك يا هلا. لو غضبت عليك هتبقى مشكلتك سود. يا هلا بلاش كده يا هلا. كنت شو عمال تتريق عليا وتقول سيدون ومسدونشي وما اعرفش ايه. ايه يا اخوي فيه ايه؟ ما بلاش كده عشان خاطر انا ما ازعلش منك. ولو زعلت عليك هعمل عليك حاجات وحشه. ايوه هدي عليك دعوه تجيبك الارض يا هلا. كل الحلقه النهارده عليك انت بس. اي حد هيتكلم عليا كلمه هجيبه واتكلم عليه واقول عليه حاجات كتير. انا قلت لك اهو. نرجع مرجوعنا بقى يا اخوانا. إيه وكمان نسيت. قال في كمان واحده كده اسمها قنوات الندى. قال بتقول لي اتكلم يا عم خطاب عن قناتي في فيديوهاتك. ينفع كده؟ وانا جاي اتكلم على قنوات الناس ولا جاي اتكلم على محمد كرم يعني؟ ينفع؟ يلا مش مشكله. نرجع مرجوعنا بقى ونقول ان النهارده محمد كرم دي هيقول النهارده قصه حلوه. ايوه. قصه انما ايه؟ ما اقولكوش على قصه حلوه خالص. ايوه قصه جميله. انا عايزكم تسمعوها وتشوفوها وتقولوا لي ايه رايكم بعد الحلقه. ايوه الحلقه مهمه جوي. لازم تسمعوها للنهايه وتشوفوا كل حاجه فيه. ماشي؟ يلا بينا نروح نشوف الحلقه ولا ايه رايكم؟ ومش عايزكم يعني انا عايزكم تخلصوا الحلقه للاخر. محدش فيكم يخلص الحلقه. اللي مش هيخلص الحلقه عامل في حاجه مش عايز ازعل من حد. انا قلت اهو. بالراحه على نفسك يا خطاب. انت راجل صاحب مرض وصاحب عيل. هنقول ايه؟ يلا كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. رمضان كريم يا اخواني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة حلقات معلومات عن زمن فات. أهلا وسهلا بحضراتكم أعزائي المشاهدين والمتابعين. أشكركم كثيرا على ما قدمتوه لي في الحلقات السابقة، وأتمنى أن تستمروا معي في الحلقات القادمة حتى تستفيدوا من العبرة والحكاية المقدمة اليوم. قصتي لهذا اليوم أحبابي هي قصة جميلة وأرجو أن تسمعوها للنهاية. أعزائي، فالقصة تقول: تعطلت سفينة تجارية في عرض البحر من كثرة الحمل والمتاع التي فيها، فأصبحت مهددة بالغرق. فاقترح قبطانها أن يتم رمي بعض المتاع والبضاعة في البحر ليخفف الحمل عن السفينة وتنجو. فأجمعوا أن يتم رمي كامل بضاعة إحدى التجار لأنها كثيرة. فاعترض التاجر على أن ترمى بضاعته هو لوحده، واقترح أن يرمى قسم من بضاعة كل تاجر بالتساوي حتى تتوزع الخسائر على الكل ولا يصيب شخص واحد فقط. فثار عليه باقي التجار، ولأنه كان تاجرا جديد ومستضعف
تآمروا عليه ورموه في البحر هو وبضاعته، وأكملوا طريق سفرهم. أخذت الأمواج تتلاعب بالتاجر وهو موقن بالغرق وخائف حتى أغمى عليه، وعندما أفاق وجد أن الأمواج ألقت به على شاطئ جزيرة مجهولة ومهجورة. ما كاد التاجر يفيق من إغمائه ويلتقط أنفاسه حتى سقط على ركبتيه وطلب من الله المعونة والمساعدة، وسأله أن ينقذه من هذا الوضع الأليم. مرت عدة أيام، كان التاجر يقتات خلالها من ثمار الشجر وما يصطاده من أرانب، ويشرب من جدول مياه قريب، وينام في كوخ صغير بناه من أعواد الشجر ليحتمي فيه من برد الليل وحر النهار. وفي ذات يوم، وبينما كان التاجر يطهو طعامه، هبت ريح قوية وحملت معها بعض أعواد الخشب المشتعلة، وفي غفلة اشتعل كوخه، فحاول إطفاء النار ولكنه لم يستطع، فقد التهمت النار الكوخ كله بما فيه. هنا أخذ التاجر يصرخ: لماذا يا رب؟ لماذا يا رب؟ لقد رميت بي في البحر ظلما وخسرت بضاعتي، والآن حتى هذا الكوخ الذي يؤويني احترق، ولم يتبقى لي شيء في هذه الدنيا، وأنا غريب في هذا المكان. لماذا يا رب كل هذه المصائب تأتي علي؟ ونام التاجر ليلته وهو جائع من شدة الحزن. لكن في الصباح كانت هناك مفاجأة بانتظاره، إذ وجد سفينة تقترب من الجزيرة وينزل منها قاربا صغيرا لإنقاذه. عندما صعد التاجر على سطح السفينة لم يصدق عقله من شدة الفرح، وسألهم كيف وجدوه وكيف عرفوا مكانه، فأجابوا: لقد رأينا دخانا، فعرفنا أن شخصا ما يطلب النجدة لإنقاذه، فجئنا لنرى. وعندما أخبرهم بقصته وكيف أنه رمي من السفينة ظلما، أخبروه بأن سفينة التجار لم تصل غرقت في البحر، فقد أغار عليها القراصنة وقتلوا وسلبوا كل ما فيها. فسجد التاجر يبكي ويقول: الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله يا رب، أمورك كلها خير. سبحان الحكيم الذي أنجاه من القتل واختار له الخير. أعزائي المشاهدين، سبحان مدبر الأمور كلها من حيث لا ندري ومن حيث لا نعلم. إذا ساءت ظروفك فلا تخف، فقط ثق بأن الله له حكمة في كل شيء يحدث لك، وأحسن الظن به، واعلم أن الله يدبر شؤونك ويسعى لإنقاذك. نعم، أحسن الظن بالله، واعلم أنه هو وحده من يدبر شؤونك ودائما يسعى لإنقاذك. أعزائي المشاهدين والمتابعين، أرجو أن تنال قصتي على رضاكم، وأتمنى أن تنتظروني في باقي الحلقات. ولكن قبل أن أنتهي أريد أن أشكر عم خطاب على ما يقدمه لي من دعم، وأرجو منكم أن تشكروه جميعا. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم محمد كرم. ازيكم؟ انا ما كنتش نايم، لا انا ما كنتش نايم، لا انا بس كنت في غيبوبه. بس صدقوا القصه حلوه خالص. ايوه انا سمعت ايه
عملت ايه، بس حلو حلوه خالص خالص خالص. بقول لكم ايه، كل واحد فيكم بقى كده يعني مش عايزين ايه نتكلم كلمتين وحشين مع بعضياتنا. كل واحد فيكم يعمل اشتراك و وانا كل يوم انسى. ايه دي؟ وانا كل يوم انسى؟ ما تفكروني، فكروني يا ما تفكرني يا عم اللي قاعد تتفرج عليا انت. اتفرج يا عم انت يا سيدي. قول لي. ايوه افتكرت اهو، افتكرت اهو. سي بي سي سيبوسكرايب. ايوه سيبوسكرايب دي هي دي، هي دي. اوعى حد ينساها، انا كل يوم انساها، كل يوم انساها. ما ينفعش كده. كلكم تعملوا سبسكرايب دي وتعملوا تفعلوا الرنان دي اللي اسمه الجرس. ويعني وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. واوعوا تسودوا وشه قدام. ده احسن أنا كل واحد قاعد عليه دعوه هجيب الارض. انا بقول لكم اهو، انا مش عايز ازعل حد ولا عايز حد يزعل مني. انا قلت لكم اهو انا مش عايز ازعل حد مني. يلا بقى بقول لكم ايه، يلا يلا نشوفكم في الحلقات الجايه.